إن شاء الله لمهتدون. هذه أحد التسجيلات المفقودة للشيخ محمد بن صديق المنشاوي، ظلت مخفية في أرشيف الإذاعة المصرية لأكثر من 60 سنة، ومن اللي تذاعت قبل أيام أشعلت ضجة في مصر والعالم العربي. شنو هي القصة؟ القصة هو أن محمد بن صديق المنشاوي سجل المصحف المرتل كاملا، لكن من اللي سمع له لم يرضى عن بعض الأجزاء، طلب إعادة تسجيلها على نفقته الخاصة بحثا عن أداء أكثر إتقانا وخشوعا. بعد اعتماد النسخة الجديدة في 1967 اختفت عن أسماع الناس لعقود طويلة، حتى ظهرت في هذه الأيام وأشعلت ضجة كبيرة. شيخ عموم المقارئ المصرية أحمد عيسى المعصراوي قال النسخة المفقودة أكثر روحانية وحنانا، وتختلف في الأداء عن النسخة التي عرفها الناس طوال هذه السنوات. ولعل هذا يفسر المقولة الشهيرة التي رددها بعض العلماء أن الذي أدمن سماع الشيخ محمد بن صديق المنشاوي أفسد أذنه على غيره. لذلك ليس السر في جمال الصوت، ولكن في الآيات التي تتلى بالقلب قبل اللسان، وتخرج من قلب القارئ مباشرة إلى قلب المستمع.